العيد فرحة ما غير تجاوب الجقمة الوجهة تقول اخوي. استغفر الله. الو، هلو حبيبتي، شلونك؟ بعد قلبي. لا حبيت اعايدك اول واحد انا. اي والله ان شاء الله اليوم اللي تزوجين واشوفك لابسه ابيض. اي والله. انا؟ وليش انا زوجك ليش؟ شفتي لك واحد حباله واحدة على الفيسبوك تزوجها؟ تقبر. اشقياك ايش بيك؟ اي المهم سلمت عليها لك ولك وبعدش تستحين مثلي. وكان لهسه قاعد بران الدنيا صبح صبحته وهسه يجون ولهسه ما مسلم عليهم تاليهم يطلعون حتى انسى الموضوع فرد نوب. والله استحى اقوم اسلم ابوس ابيهم وتبوس انا امس انا قاعد وياهم واسلم عليهم. اقول لك يمكن ابوي يجي هسه شوية هسه اروح نايم وقف خوش خليك وياي. لك عباس، لك عباس قوم، خطار اجاني ولك. هم تفضل تفضل ابو حامد، ابو حامد تفضل. يا هلا يا هلا، خشمه خشمه خشمه. هلا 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 يا هلا تفضل تفضل. يا هلا يا هلا ابو حامد. شو قلت؟ شنو هو جا خطار ويريدني اقوم اسلم عليه صار له ساعة يصيح. يا ابوي ما قام وكان استحى اسلم على ابوي دور اسلم على الخطار هسه اروح نايم احسن غلسي. الله بالخير. الله بالخير حبيبي. شلونك ابو حامد؟ بعد قلبي ابو عباس. شلون امورك؟ بعد قلبي. صحتك احوالك؟ تمام حديد. العيال ما شفتهم. ام حامد وديتها لهنا تعايدهم وانا سيرت عليكم اريد اعايدكم. اهلا وسهلا بيكم. بعد قلبي. كل الهلا بيكم. شنو هاي؟ شنو وين؟ ما تبطل سوالفك وياك انت صغير. الله يحفظك ابو عباس. هذا هو. هذا ما عرفته؟ لا. هذا ابن عبيس. اي. كان ما يقوم النعال يصير. النعال يا هو النعال. طبعا جبت العيديات للزعاطير. هاي لحسوني. المن هاي لحسوني. وهاي لعلاوي. وهاي لعلاوي. وهاي لرضاوي. خرب عبد اقول لك هذا ظل يوزع عيديات. تروح السوق فوق المدينة. وعباس نايم. قاعد لك؟ لا لا ولك ودي ما اصدق. نعم الله هسه كيف وين هم متانينك ليه ما تجي على مود العيديه؟ وجبت لك عيديه يا ابو عباس. وانا اسال على عيدي اقول انا عيديتي. عيديه راح اتذكرك. موبايل جديد هذا؟ لا لا مو حسبال تريد تعطيني. شنو الشغل هذا ابو عباس؟ شغال ثقيل كله صاير. طبعا جبت لك عيديه راح تبوس ايدك اول شيء وقفه، راح تقول وين ذكرتنا يا ابو حامد؟ شنو هو ابو حامد؟ بس لا صورنا القديمة. لا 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 اسمع. سنك ليش ماكو وعيديات ماكو؟ ليش؟ من يقعد السنة الجاية عباس عود اطير. رضاوي حافظك عباس راحت العيديه. الو حبيبتي. لا الخطار راح، يلا هسه نرجع نسولف. اي حبيبتي. جانا العيد وابني يريد عيديه، اجانا العيد وابني يريد.